شلون؟ انا ساقط. لا حشاك، بالعكس. لا مو حشاك، بعد قلب الله بالخير، انت لا تصير مفتي علي. انت محسوب على ولا شوف اسمعني، انت ظاهر كاتب لك بيتين شعر تريد تنعرف من باب خالف تعرف. انا مو انت تريد تنعرف، فاذا تريد تنعرف لا يصقعك الحسين ويأذيك. انا مو شاعر. انت مو شاعر، اي خاف تعرف تكتب لك بيتين ابو ذيه. ماكو؟ بس انا انت خاف كاتب لك بيتين ابو ذيه، ايه. تريد لك موضوع يصير به جدل ونقاش، حتى ايه. اقول لك فلان كتب هيجي ويظل اسمك يتداول بين كم لسان. لا ما تدور هيك، اشتغل ويا الحسين. بعيد عن انا بعيد عن هذا الشيء. انت اقول لك دول انت احسن من المراجع يعني شنو؟ المراجع؟ اي اذا ترجع للمراجع اي فكل المراجع على رؤوسنا تحديدا نحدد. اي نجي من باب السيد صادق الشيرازي. اي زين دزينا جماعة شخصيا منا من الحنفية او راحوا لايران لهناك وسالوه. اسالك سؤال بداعة جواب بداعة الحسين مالك، انا مال الحسين يختلف. اقول لك جواب. انت تقلد من؟ انا؟ اي من مقلدين السيد صدق. اي ترجع من مستحدثاتك السيد صادق شيرازي. ها اي يعني انت تدري بس شيرازي يقول هاي حرام السيد شيرازي مو؟ السيد صادق؟ ايه يقول بالسابق قطعوا راس الحسين وهنا هسه نجي نقطع اسم الحسين. يعني احنا وين شور مشاركين قطع راس الحسين مو؟ شنو رايك انت؟ اخوي انا هو انا قطع راس الحسين، انا ما انطمع على الحسين، انا انطمع على الحسين. تنطيني مجال اسولف؟ انا ما اسولف وياك ولا اتناقش وياك. لا مو تتناقش انت. لا ما اتناقش وياك، بس انا اقول لك تدري شرط اقول لك خابرتك على يا باب. اي شوف انا خابرتك من يا باب، من يا باب، وخابرتك انه لا تجوز لي رسالة رحم الله عليك. سيدنا على راسي. انا ما اتقبل الامور كلش، وانا حسيني واحد وانت حسينك واحد، رحم الله عليك. كلنا نفهم الحسين. لا بالعكس، بس الحسين يلا اخوي لا بالعكس، لا تحكي لي بهاي الهداوه ولا محزنون رحم الله عليك. الحسين وتدلني على جماعة الفضيلة قاطبة وعلى الشيخ يعقوب بالاخص. يلا حبيبي الله شاهد مو منهم انا. في مال الله بعد قلبي، في مال الله ما لا ليش يعني ليش؟ لا ما ابي حيل، تعبان انا تعبان بعد قلبي. دافع عن حقيقتك. رحم الله عليك. ما عندي حقيقة، انا رجال. شوف بس خلني اقول لك بشغله واحدة. خلينا نحترم الحسين. خلني اقول لك بشغله واحدة، اسمع. قول سالمه. شوف الحسين بيوم العاشر اي قال للانصار، قال لهم انتم في حلم مني وهذا الليل تاخذوه جملا انا المطلوب. اي مو؟ هذا الليل تاخذوه جملا انا المطلوب، يعني انا المطلوب، انتم تقدرون تمشون. فعلا. تقدرون ترحون. صحيح. ايش قال له؟ هاي الشغلة يم الله سبحانه وتعالى مو يمك ابو علي. بس الحسين يعتبر اسمعني، ايش قال له؟ ايش قال له؟ الشغلة مو يمك يم الله. اكيد. راحوا؟ ما راحوا. لا ما راحوا. ما راحوا. انا خلني اقول لك شغله واحدة، كيف لك العباس لو يجي الحسين بكبره يجيني. يقول لي الغيها مال كلمة حسين حسين، اقول له الشغلة مو يمك ابو علي، يم الله سبحانه وتعالى. الله ما يقبل كلام وياك بعد روحي. الله ما يقبلها. هو انا مو شغل مو يا الله، لان اسم الحسين هو من الله جل جلاله. انا وشغلي مو يم الله ولا شغلي يم الحسين، انا شغلي يم السيد. مو هذا مو صحيح. الحسين انتم ما تعرفونه بس احنا نعرفه وعلي. لا مو صحيح هذا. انا يا حبذا تدعي لي الله يكون الشرنا مع السيد تقدر لك. رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله على رسول الله، شغله مو يم رسول الله ولا يم الله ولا يم الحسين، شغله وين الحسين انا؟ لا هذا عدالة الحسين. أي. مو خدمة الحسين. شلون؟ هذا عدالة الحسين مو خدمة الحسين. انا ضد الحسين، انا وين الحسين؟ والله انا ضد الحسين مالك، انا وين الحسين مالك؟ لا هذا مو صحيح، انت ناقص. انا مع الحسين، انا ضد الحسين مالك، مع الحسين مالك. اقول لك سيد، انت ناقش في شيء، ناقش في شيء يعني. انا مو عاقل يا اخي، انا مو عاقل. يعني انا مو عاقل، انا مو مجنونك، تراني لعيونك. السيد عشيق بن الزهر، السيد على راسي، السيد حتى الله يصيح تراه بعالي الصوت، عشيق بن الزهراء حسين. لا ما قال مو لا لا ما كل خير الكلام ما قل ودل، احنا نختصر كلمة حسين ليش بعد؟ لا بالعكس، هاي خرابيط الشعراء مو خرابيط المنطق هاي. زين لا خرابيط، هو انا شاعر. خلنا خدمة سيد. اخوي رصيد ما عنده رحم الله عليك. والله بعد براحتك، انا قلت لك حبيبي. بس المهم خلينا نحترم الحسين. انا ما اريد احترم الحسين، انت تحترم الحسين وانا ما اريد احترم الحسين. كيفك بعد الله يهديك. وانا ساقط ترى، خلي يكون ببالك، ويا حبذا تنشر هذا كلامي. والله هذا مو منطق مال رادود الحسين يعني حقيقة. انا مو رادود، انا حبيبي مو رادود. المهم احترموا الحسين، واحد يصيح الي، واحد وانا ما اريد احترم الحسين، انا ما اريد احترم الحسين. عشان ما تحترمون الحسين، علي هم ما تحترمونه؟ يا علي الامام علي هم تحترموه؟ انا ما احترم اي واحد، احترم بس السين. والله بعد ما ادري، الله يهديك. اي والله حياك الله، ادعينا وياك انه الله يحشرنا مع السين في دار. والله الله يهديك يعني دعاء رحم الله حبيبي حبيبي. اي والله نحن اخويا مجنونين بالسين، الله يهدينا شوي. والله لا هذا مو جنون، لا بالعكس. اي والله انا اخويا مجنون بالسين، يا حبذا تدعي انه يصيبني الجزع للسين. اي والله الله يهديك للحسين مو للسين. اي والله الله يهديني ان شاء الله. اي والله انا صدق مخبط للحسين مو للسين. اي والله اي والله الله يهديني للحسين. الله يقربك للحسين مو للسين. حبيبي حبيبي ما اريد اتقرب للحسين، اريد اتقرب للسين انا. والله براحتك بعد. هلا بيك، هلا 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 هلا.